لحقت ال période الاخرى انه باكو ال eau هذا جديد موجود في كل بلاصه، حوانت، مجازانات، حتى باكو فارغ مطيش في الكياس، بريت منه برشا. فقلت خليني نعمل عليه حلقة ونجربه ونعطيكم رايي فيه بكل صراحه. juste حاجة واحدة بالله، فما شكون قالوا انه هذا مقاطعه ولا لا، وانا حسب ما شفت وعملت ال recherche بتاعي ما لقيتش اي صحة للكلام هذا وماهوش مقاطع. حسب ما شفت ديما نحاول نتفادى انا الحق الحاجات اللي تدعم في الكيان، خاطر القضية قضيتنا وما هيش باش تتنسى، وقضيتنا للممات. مكتوب عليه eau غلال الغابة بالتوت كما تشوفوا، حتى l'emballage الحق مزيان. السوم نتاعو خذيته بدينار و400 مليم. فيه ريحة خفيفة وبنينة. بسم الله، بنين مش خايب، نعطيه تقييم 8 على 10. اما بصراحة السوم برشا، دينار و400.